سلام بنات، واش راكم؟ واش راه تكونوا كامل مليح؟ واش راه تكونوا كامل بخير؟ اليوم جيتكم فيديو جديد، وهذا الفيديو البنات هو مجموعه من البلايغ اللي ديتهم معايا في جهازي. بيان سور البنات فيها دي بونطوف، فيها بلايغ تاع الصيف يعني، ومع دي سوكت اللي تلبسوا في الشتاء. بون البنات انا في هاد لا فيديو درت لكم فقط البلايغ اللي شيتهم يعني، مازال ما كملت يعني البلايغ الاولى اللي شيتهم في جهازي. وان شاء الله البنات يكونوا يعني يعجبوكم، وتكونوا تدوا أما فكره هكا. معليش ما تشروش كيف كيف، بصح تدوا فكره على واش من الانواع اللي تدوهم يعني تاع البلايغ في جهازكم. وكما يقولوا البنات كل واحد والذوق تاعو، ما ننساوش هذا الشيء. وكل واحد على حسب مقدوره، يعني كل واحد يشري على حسب المقدور نتاعو. فوالا البنات، وقبل ما نبداو لا فيديو تاعنا البنات نقول لكم ديروا لي جيم وابوني، هكا كل ما نحط جديد يلحقكم. وما تنساوش تصلوا على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. يلا البنات نبداو كيف كيف مع البليغه الاولى اللي ديتها في جهازي. هذه هي البليغه الاولى اللي ديتها البنات، وهذه البليغه عزيزه عليا بزاف بزاف. وعلاش عزيزه عليا هذه البليغه البنات؟ لانها هي اللي شريتها الاولى في جهازي، واللي هي تاع نهار الشوفه تاعي. مالغري البنات شريتها يعني كي رحت نشري، مش كيفاش يقولوا، كنت مزروبه باسكو ما عنديش الوقت، وما كانش عندي كيف يقولوا، ما كانش عندي الوقت بزاف باش نروح يعني نحوس بالعقليتو. كنت ندور هكا حتى لقيت هذه عجبتني يعني بزاف بزاف. وهذه البليغه نحبها بزاف. هذه البنات كنت شريتها يا ربي 90 ولا 80 ولا 100 الف ولا ما نعرفش البنات على لو بري بزاف، باسكو عندي شحال من شريتها، صافي عام ملي شريتها. فوالا البنات هذه قلت لكم عندي عام ملي شريتها، بصح البنات شابه سورتو لبستها. لا دوزيام بير تاع البليغه اللي شريتها البنات هي كانت هذه، هي بالارجونتي. هي سي لا باج دو بلاستيك يعني مخدومه اون بلاستيك، بصح شابه البنات في لبستها، سورتو كي تكوني قاعده في الدار ديري شغل خفيف طيبي ولا تمسحي ولا تقدري تلبسيها البنات، شابه بزاف بزاف لبستها. مالغري جي اون بلاستيك بصح شابه، سورتو تلبسيها مع جبيبه هكا. تخرج شابه على رجلك البنات. وهذا الموديل كيما على بالكم كامل خرج طوندونس، يعني هذا لو ستيل هذا خرج طوندونس وراهو داير حاله في المارشي، كيما جاي في صابو ولا هكا اون بلاستيك. فاصون راهو طوندونس وراهم يشروه كامل. ولا تروازيام بير اللي شريتها تاع البلغه البنات كانت هادوك، هادو البلايغ تاع الريش تاع لا فوغور هادوما. هما جايين بلاستيك بيان سور، بصح هما عندهم هذاك الريش من الفوق. البنات هادي نهار شريتها ما رحتش نشري هاد لا كولور، رحت نشري لا كولور بلونش، بعد ما لقيتش جبت هذه في بلاصتها. جبت هذه عجبتني بزاف لا كولور، وانا كنت حابه نشري لا كولور بلونش على جال لا نوي دو نوس، هذا ما كان. من بعد ما كي ما لقيتش قلت بوكوا با جو في با ميتر جو في شونجي نلبس هذه. ومن بعد داك البنات كيما كان الحال جبتها، وجبت معاها اون اوتر بير تاني، جبت زوج يعني شريت زوج عند هذاك الحانوت. جي اشتي دو بير، ومن بعد داك جي زادوا لي وحده اوفرت، شريتهم 140 ميل للزوج، وحده زادوها لي كادو فوالا من عندهم. هاي ليك لا دوزيام اللي شريتها، جايه هكا في لو بيج ولا في لو مارون، وعندها دو بونت هذه البنات. كيفاش يقولوا، هذه عندها دو بوند، هذيك عندها اون بوند. لا ماتيغ تاعهم جايه بلا فوغور. ولا تروازيام مديتها كادو. فوالا البنات، بصح حاجات تاع كونفورطابل اي سون كونفورطابل، وفي لبستهم يدو شابين يا البنات. فوالا هادوما لي دو شريتهم 140 ميل، وحده مدوها لي اوفرت ومديتها كادو. فوالا فوالا. Et puis la troisième هي اللي je l'ai trouvé j'ai trouvé هذيك لا كولور بلونش اللي كنت نحوسها البنات، كنت نحوسها يعني. اشاك فوا كاين واحد الحانوت نروح عند نقولو جبت لا كولور بلونش من هذه، يقول لي مازال، نقولو تدخلي، يقول لي ان شاء الله. تسمى رحت شاك فوا هذيك الخطره كيما كان الحال خرجت رحت شريت وحده، لقيتهم بنات زاد جبت وحده في لو بلون. اي بي هذه رايحه نلبسها بليله الدخله تاعي. شابين البنات اذا لقيتوهم ما كيفاش يقولوا نيزيتي با داشتي وحده كيما هذه، ملاح بزاف وما تندموش عليهم البنات. جو كونساي يعني كل وحده والذوق تاعها، كل وحده واش تحب تلبس. جو كونساي البنات انايا بور موا سي ميو داشتي كوم سا، باسكو مع العياد تاع العرس والتصديره ومنا تروحي تلبسي طالون سا سفي با، جور جايه شويه ثقيله تجد عيايط وما تقدريش تمشي عليه. دونك ديجا توت لا جورني راكي بلي طالون، اي بي تولي لا نوي تلبسي هذاك الطالون، دونك سي امبوسيبل.
بونس با امبوسيبل تلبسيه. اي بي هادوما سي ميو سون كونفورطابل تلبسيهم، اون بليس تلبسيهم هاديك لا نوي، اون ميم طون تقدري تلبسيهم بلو تار، يعني تلبسيهم ومن بعدا تما ماشي خسرت دراهم كيما هادوك تاع لي طالون تلبسيهم اون نوي اوب ومن بعد يروحوا للخزانه يتجمعوا في الكرتون. وهادي لا بير هادي شريتها تاليك بنات 40000، سي لو ميم ستيل اللي كنت نهضر لكم عليه من قبل كيما لو ارجنتي، بصح هذا جاي بيرلي وشباب. وهادوما اللي هنا حبسنا مع البلايغ تاع عفوا تاع الصيف يا خا واش بيا راني نهضر. بون هنا كملنا مع البلايغ تاع الصيف، حنا البلايغ تاع الشتا هادو لي بونطوف تاع الشتا بليتو. هادو من بعد كنت شريتهم 50000 الوحده، عجبوني بالبزاف سكي عندهم هادوك لي كولور هادوما لو جون لو اورانج و لو غري، دونك قلت لا غنديهم سون كونفورطابل وسخونين بيان. وهادوما البنات لو بري تاعهم ب 50000. فوالا هادي هي. وشريت اون اوتر، يعني انا شريت غير زوج بور لانستون، شريت غير دو بار تاع لي بونطوف. هادوما جايين في لو روز، جايين بهادوك كيف يقولوا ودنين تاع الارنب سي فيمينين فوالا. جيتهم في لو روز و لو بلون. فوالا البنات جايين سخونين وملاح اي سون كونفورطابل. هادو تاني البنات شريتهم 50000. هادو لي دو شريتهم على ضربة البنات، شريتهم 1000 دينار لزوج. وهادوما لي سوكيت شريتهم يا البنات ما نشفاش اذا 15 ولا 20000. ليسونسيال ملاح، تلبسوهم كيما حبيتو، تلبسوهم وحدهم ملاح، تلبسوهم افيك دي بونطوف ملاح، تلبسوهم افيك دي كلاكيت ملاح. تسمى ماشي خشان باش نتفاهموا البنات، باسكو هادو لا ماتيغ تاعهم رقيقه، دونك كي تلبسيهم جايين شغل كوم دي شوسيت، دونك تلبسيهم سي ميو دو لي ماتر هكا معفسه. واذا راكي قاعده فوق لو بانك تاعك تقدري تلبسيهم وحدهم تتكسلي وراكي لبستهم يسخنوا لك رجليك، كي سورتو كي تكوني كملتي كاع الشغل فحتي كامل الدار وراكي ستيكيتي كاع روحك باش رجليك ما يتجمدوش من البرد، ولا تلبسيهم في رجليك وانت راكي متكيه فوق البنك. سينو البنات تقدروا تلبسوهم مع دي بونطوفل ولا دي كلاكيت، فوزافي لو شوا. وهادوما البنات لي سوكيت تاع الصوف، هادوما جاوني كادو من عند ما بيل سور، ربي يحفظها ويعطيها ما تتمنى ان شاء الله. عجبوني بزاف البنات هادوما، تقدروا تلبسوهم مع واسمو كيف يقولوا، تلبسوهم هكا في الشتا يتو سخونين، هما مخدومين باليد. فوالا البنات لهنا لحقنا لافين تاع لا فيديو البنات. ما عليا غير نقول لكم غير ديروا لي جيم وابونيو هكا يلحقكم كل جديد، ونصحكم ديروا لي واش من انواع الفيديوهات، كتبوا لي في لي كومونتير انواع الفيديوهات اللي راكم حابين نحطهم لكم، يعني باش تدوا افكار فقط. نتوما قولوا في لي كومونتير اذا عجبوكم مثل هذه الانواع تاع الفيديوهات نزيد نحط لكم، واذا حبيتوا انواع اخرى ولا روتينات اخرى معليش اكتبوا لي في لي كومونتير هكا تكون عندي اون ايدي البنات واش نحط لكم. فوالا البنات هنايا البنات ما عليا غير نقول لكم اتهلاو في روحكم وتهلاو في صحيحتكم البنات، وما تنسوناش بالجيم والابوني، ونحبكم بزاف بزاف البنات وراكم عزاز على قلبي. والى فيديو اخر ان شاء الله، الى اللقاء، سلام بنات، الى فيديو اخر، سلام.